الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. شكرا للسيد المندوب على المداخلة الضافية الشافية اللي أتت على كل جزئيات البرمجة والمهرجان والتصورات. نحب نضيف حاجة بركة. القروين فيها برشا معالم، معناها نعطيكم فكرة اللي كيفاش معناها بدات الفكرة. هي مش جديدة الفكرة نتاع الفسقية. الفسقية وقع فيها يقولوا في الستينات على الرياحي وغيره وغيره وغيره. فما تجربة المهرجان الصوفي اللي خدم مع الفضاءات زاد القيروانية الكل والساحات العامة ونجحت نجاح كبير. فما مهرجان المولد اللي خدم برشا زاد على معناها الفضاءات العامة وخدم معناها في الفضاءات المفتوحة. قلنا لما لا الفسقية تتخصص vu الفضاء كبير برشا، vu اللي القراوة الكل يستناو في حاجة جديدة في الفسقية وشنو مش نعملوا فيها، وديما فما المشكلة الفسقية نغزروا لها كمعناها تراث نزوروه نتفرجوا فيه ونروحوا. قلنا علاش presque معناها تراث ما نقولوش ميت ولكن حاجة نغزروا لها وكهو. قلنا علاش الفسقية ما توليش تعيش مع القراوة وتولي تدخل في interaction مع الجمهور، وتكون الفكرة تبنى بالمهرجان بالمندوبية بالصحفيين إن شاء الله يعاونونا بالجمهور نتاع القروين. ما تنجمش تنجح الفكرة هذية إلا بتضافر. لو كان ما يجيش جمهور راهو العمل نتاعنا فاشل، لو كان ما يجيش صحفيين راهو العمل نتاعنا فاشل. احنا الى متى مش نقعدوا نستناو؟ قلنا نبداو الخطوة الاولى حتى ولو مش يكون فيها نقائص، حتى ولو كان مش يكون فيها معناها فضاء كبير علينا. الحقيقة راهو باش يكون عندكم فكرة على الفسقيه راهي 14 هكتار. Donc c'est le moment باش نبداو ونعملوا الخطوة الاولى، وان شاء الله الناس اللي مش تجي من بعد وتواصل العمل على تثمين هالمعلم العظيم هذايا وعلى تثمين هالتظاهرة الوليدة هذيا، ونقفوا معها الناس الكل، وتكون معناها نحولوها بالحق إلى وجهة سياحية. يلزم العباد تجي تسهر فيها، يلزم العباد تجيها، وما يكونش البرمجة مخصصة فقط المهرجان ليالي أو مهرجان الفسقية الدولي. احنا ننتظروا من الجمعيات ومن الناس اللي عندها افكار، خاطر نحبوا نخدموا الفسقيه. انا تصوري كقيرواني هنا مش نحكي كمدير مهرجان، ماذا بينا الفسقيه العام 12 شهر فيها تظاهرات رياضية ثقافية، نستناو في الافكار من عند الناس الكل والجمعيات والناس اللي عندها تصور والمثقفين يقدموا برامج ذات صبغة سياحية، ذات صبغة رياضية، ذات صبغة ثقافية، وتكون الفسقيه على مدار العام وجهه سياحية والجمهور القروين، وتكون فضاء ومتنفس حقيقي، ويكون فيها برشا معناها انجازات. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.